Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. اليوم ان شاء الله باذن الله بغيت نشارك معكم طاجين ديال اللحم بالبرقوق محمر، وكيجي رائع وزوين، كيجي باللمسه ديالي انا، كل واحد الطريقة ديال الطياب ديالو. هنا عندي اللحم كما كتشوفوا مغسوله ومنقيه، عندي جهد كيلو الا ربع، عندي هنايا قبيطه القزبر ومعدنوس، عندي هنا جوج بصلات كبار، كاس الزيت صغير المائدة، عندي معلقه الخرقوم صغيرة، معلقه صغيرة ديال شكين ديال البزار الابيض، معلقه صغيرة سكينجبير، معلقه صغيرة ديال شوية ديال الخرقوم شعره، عندي معلقه صغيرة ديال القرفه، معلقه صغيرة السمن، معلقه صغيرة ديال القزبر حبوب، معلقه صغيرة ديال الخرقوم، معلقه صغيرة ديال الملحة. الطاجين ديال البرقوق واللحم كيجي زوين ولذيذ، واكثريه باللحم د العيد كيجي رائع، كيجي زويون. انا باللمسه اللي كندير لي انا والطريقة باش كنطيبو، كل واحد الطريقة ديالو باش كيطيب، ولكن انا عندي الطريقة ديالي باش كنطيبو. الحمد لله والشكر لله، المغربيات كلهم تبارك الله حادقات، الله يحفظهم ويحفظ لنا بلادنا ويحفظ لنا ملكنا، والله ينصرو ويعاوننا ويعاونكم، وعلى اي حاجة كنديروها ربي اللي غادي يوقف معنا ويعاوننا. دابا على بركة الله غادي نبداو في التحضير ديال هاد اللحيمه. غندير هاد اللحم على جنب، غادي نجيب واحد الاناء ندير فيه هاد الزيت، نتوما كما كتشوفوا على قوة الله اكبر. ندير التوابل كلهم نديرهم هنا. داك الخرقوم في الحقيقة خصو داك هذا الزعفران الحور خصو يدير، ولكن انا شاده التليفون بيد وشاده سميتو بيد، ما كنلقاش كي ندير. نخلط هادشي مزيان، هاد التوابل هادو بحال هكذايا. غادي نجيب اللحيمه وغادي نبدا نرمدها في هاد اللقامه هادي، تدخل فيها كاملة اللقامه وديك السمينه وكلشي يدخل فيها مزيان في ديك اللحم باش تجي لذيذة. خدو طريف بطريف حتى نكملو. سمحوا لي شوية كنترعد حيت خسرت ليا ديك اللي كنصايب فيها، كندير فيها التليفون تهرسات، ودابا كنصايب غير بيديا، داكشي علاش كنتحرك شوية، معليش نتوما كتشوفوا. غادي نشرب اللحم ديالي ونرجع معكم. كما شفتوا انا درت اللحيمه في الطنجره ديالي، طنجره الضغط. دابا غندير البصله، ديك الاقامة اللي بقات ليا حتى هي نخويها هنا كما كتشوفوا معايا. كما قلت لكم شاده بيد وكنخدم بيد شوية صعيبة، نتوما كتشوفوا. غادي نحرك مزيان، نحرك الطنجره ديالي مزيان، وغادي نردها فوق البوطه تشحر مزيان. ما غنديرش الماء، كنكتفي غير بهاد البصله هادي حتى كتحمر مزيان، عاد تنزيد واحد كويس الماء ونسد عليها، ونتلاقاو ان شاء الله باذن الله. وهنايا عندي البرقوقه في السكتو باش يتنفخ مزيان في الزكتو، غسلته في الزكتو عاد باش نديرو يطيب فوق البوطه، عاد نحمرو ونتلاقاو ان شاء الله باذن الله. كنشكركم بزاف. هذا هو الطاجين ديال اللحم بالبرقوق كما كتشوفوا، جا زوين ولذيذ ورائع ما تيشهي. ما نقول لكمش على اللذة اللي جات فيه وعلى المذاق وعلى ما نحتاجش نشكرو لكم، هو الشكر راسو بيدو. ونتمنى ان شاء الله يعجبكم ويروح الاعجاب ديالكم، تدخلوا وتاكلوا معنا بالصحة والراحه، داخل المغرب وخارج المغرب، والمغاربة كاملين فيما كانوا. الله يحفظكم ويحفظ لينا بلادنا ويحفظ لينا وليداتنا ووليدات المسلمين. وشكرا لكم على المتابعة ديالكم، على les likes ديالكم، على التعاليق الزوينة بحالكم. وجداد مرحبا بكم اللي دخلوا عندي القناة ديالي، فعلوا الجرس باش يوصلكم جديد. ناس القدام مرحبا والف مرحبا.